حوالي 4000 شخص شاركوا السبت في مظاهرة احتجاجية في مدينة برشلونة الاسبانية المظاهرة نظمت تحت شعر عسين عام 2014 ضد ما يسميه المنظمون الهجوم على حقوقهم من خلال قوانين الاصلاح التي انطقتها حكومة ماريانو رخوي المحافظة وقد تدخلت قوات مكافحة الشغب لتفريق المتظاهرين الذين رددوا شعرات ورفعوا لافتات ملاحظة للحكومة وللملكية وقرنوا فيها رخوي بالجنرال فرانكو كما شهدت العاصمة الاسبانية مدريد مظاهرة احتجاجية مماثلة ضد سياسات التقشف الحكومية شارك فيها مئات الاسبان الذين نددوا بالوضع الاقتصادي والاجتماعي الصعب الذي تعيشه شريحة وسع من المجتمع الاسباني الذي يعاني من ارتفاع معادلات البطالة اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة